السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم عبد الرحمن محمد في قناة كوكتيلات عبد الرحمن. هنعمل الفيديو رقم 2 في سلسلة العصافير، وهي لما نروح نشتري العصافير ازاي نختار فرد كويس، وازاي نفرق بين الذكر والنتاية. زي ما انتوا كده شايفين، ادي الذكر اللي هو ادي النتاية اللي هي لونها اصفر. شايفين اللون الكير؟ لون الكير ده اللي هو الحته اللي عند المناخير دي بتكون لونها بني. في النتاية بيكون لا اما لونها بني لا اما لونها ابيض، زي ما انتم شايفين كده، لا اما دي بني لا اما ابيض في النتاية. اما في الذكر فبيكون لونه ازرق، زي ما انتم شايفين اهو. شفت الذكر ده بيكون لونه ازرق. ازاي بقى نفرق بين الذكر او النتاية الكبار والصغيرين؟ زي ما انتوا كده شايفين، الذكر او النتاية اللون الكير اللي هو الابيض او البني او البني او الازرق بيكون غامق جدا وظاهري قوي. تاني حاجة، شايفين العلامة اللي هي عند العين؟ شايفين اللي على العين؟ تلاقي العين اللي لونها اسود وفيها حلقة بيضة. شايفينها اهي، الحلقة بتكون بيضة. ادي الذكر اهو، حلقة العين لونها ابيض اهي، لونها ابيض. ازاي بقى نفرق بين الذكر الكبير ده او النتاية والنونة الصغيرة؟ ادي زي ما انتوا شايفين، ادي ده ذكر صغنن. شايفين علامة العين دي بتكون لونها اسود خالص، ما فيهاش اي حلقة بيضة. فده اللي بيفرق لك الحاجة الكبيرة، بيفرق لك بين الصغير والكبير. تاني حاجة، شايفين الكير؟ ادي الكير اهو، ادي الكير. بصوا لونه ايه؟ لونه باهت، مش زي التاني ده. بصوا التاني ده لونه ظاهر قوي، ده ظاهر، اما ده بصوا لونه باهت، وعينه بتكون سودا ما فيهاش اي حلقات خالص. اما هنا بقى فبتشوف، بص الحلقات باينه، حلقات العين اهي. شايفين حلقات العين دي باينه؟ شوف الذكر، شوف الفرق بين الحلقه دي والحلقه العين دي. ده اللي بيميز لك بين الصغير والكبير. بكده احنا عرفنا ازاي نفرق بين الذكر والنتاية والصغير والكبير. نروح بقى اول ما كده احنا رايحين عند الراجل، عارفين ازاي هنجيب ذكر وهنجيب نتاية. تاني حاجة بقى اما نجيب، نروح نشتري فرد صحته جميلة وبيتحرك كتير، مش قاعد كسلان وهمدان. زي ما انتوا شايفين اهو، العصفور ايه مهما عمل بتروح وبتيجي اهي. كده عصفور ما شاء الله نشيطة وكويسة. اما بقى لو لقيته قاعد كسلان وقاعد لوحده ما بيعملش وما بيتحركش ولا اي حاجة، فاعرف ان العصفور دي تعبانة وعيانة ومش هتستمر معاك طويل. تالت حاجة، بتروح تشوف الضوافر، تلاقي الضوافر كاملة، مفيش ولا ضافر مقصوص ولا ضافر مقطوع ولا اي حاجة، تلاقي الضوافر كاملة 100%. رابع حاجة، تشوف الصحة بتاعته حلوة، والريش بتاعه يكون طويل، ريش الديل اهو والريش، ويكون طويل، ويكون الجوز متوالفين مع بعض. يعني ايه متوالفين؟ يعني الجوز بيحبوا بعض، مش بيقعدوا يضربوا في بعض ولا الكلام ده خالص. وبكده بنكون خلصنا الفيديو رقم 2 في سلسلة العصافير. كان معكم عبد الرحمن محمد في قناة كوكتيلات عبد الرحمن، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.